محمد. سسكا موسكو. علاوي. سيسكا موسكو، نفس التفكير. يقول لك. علاوي، زين علاوي. واحد اسم. صح. صار ماكسيما. إيه. اقول لك بس راح الاسم. مستحيل. الله اكبر، يا اكبر. السلام عليكم جمهورنا العزيز، اليوم ويانا حلقة جديدة من برنامج الطايح رايح ملاعيب. اليوم ضيوفنا محملين معلومات وجايين ودارسين الولد، وراح نتعب وراح تتونسون ويانا. اول ضيف علي جعفر. اهلا وسهلا. تاج الراس. تاج الراس. نورتنا. حبيبي، الله يحفظك. حبيب القلب. ضيفنا الثاني حبيبي. محمد علي. الله يسلمك. موحي الذهب. حبيبي. حبيب الروح. يا إيه. تيماتنا اليوم احنا فرقناكم. علي ضياء، انت من ضمن الفريق، معروف، ما يحتاج اعرفك. اهلا وسهلا. اليوم احنا تفرقنا، team الطايح رايح تفرق. تيمنا انا وعلي جعفر اليوم team ال Premier League، هو ارسنال وانا يونايتد، مرتاحين top 3 بالدوري الانجليزي. صافين. اي، وعندنا team الولد، شو اسمه تيمكم شباب؟ team الكلاسيكو. كلاسيكو. يا ويلي. صافينا. كتالونيا ومدريد. صافينا اليوم. بس صافين اليوم اصدقاء. عمار، احكي لهم الولد قوانين اول فقره. اذكر نادي انجليزي او اسباني حقق دوري الابطال. انجليزي او اسباني؟ خلص الوقت. علي ضياء. مانشستر سيتي. محمد. استون فيلا. مهيمن. تشيلسي، تشيلسي. زين. 2-0 الفريق الكلاسيكو. معقولة؟ جدي. الريال، برشلونه. زين. اذكر لاعب انتقل من اوروبا الى الدوري السعودي. من اوروبا للدوري السعودي. الى الدوري السعودي. خلص الوقت. علي جعفر. فيليكس. مهيمن. ديابي. ايفان توني. ثيو هرنانديز. تمام، تعال. زين. اذكر اسم ملعب في الدوري الايطالي. اسم ملعب بالدوري الايطالي، خلص الوقت. بالدوري الايطالي. خلص الوقت. محمد. الله يستر، اولمبيكو. اولمبيكو. ارتيمو فرانكي. اولمبيكو. لا، سانسير والله. هسه قول سان سيرو يجيبوه. انا بعيد حتى ما اذكر نادي من الدوري التونسي. خلص الوقت. علي جعفر. الافريقي. الترجي. النجم الساحلي. صفاقتي، زين هاي يا ولد. هاي توقعت توقعون فيه. زين هاي يا ولد. أنا شوية. انا بالعربي تراب، ما ادري شلون جبتها هذه. زين. اذكر مدرب درب ريال مدريد عبر التاريخ. مدرب درب ريال مدريد عبر التاريخ. خلص الوقت. خليفة الغلط. محمد. البوسكي. علاوي. اقبلوه. علي جعفر. شوستر. سولاري درب مو؟ إيه، عبرد. ايه. عبرد. يلا، هسه الزلمة تبين. يلا. يلا. اذكر لاعب حقق الكرة الذهبية وكأس العالم. كرة ذهبية، كأس العالم. خلص الوقت. علي جعفر. لوثر ماثيوس. مهيمن. ما لحقتهم. محمد. ريفالدو. ميسي. والله دا اكتب ميسي قلت حي قاعد يكتب. انا كتبت مولر وبعدين مسحت. لو كاتب ميسي مشيها بس، كتب ميسي مشيها عادي. هسه النتيجة 10 الفريق الكلاسيكو و8 فريق البريمير ليج. 7 يمكن. يلا. اذكر اسم ملعب بالدوري العراقي. ملعب بالدوري العراقي حلو. ملعب الدوري العراقي. باسم شخير. خلص الوقت. محمد. احمد راغب. احمد. علي جعفر. احمد راضي. انا هم احمد. لا. زاخو كتبت، ما ادري اكو شيء. ملعب زاخو شو اسمه؟ مو ملعب زاخو. هو زاخو. مو زاخو، كيفك؟ شوف انا والله متاكد زاخو. جوز زاخو. خلصت هاي لكن الفقرة. ناس حريري شو؟ بس كنت كتبه. جد عندنا. انا انت غير بس بقيت لانه مو ملعب نادي. مو لاعب نادي، مو لاعب نادي. مو ملعب نادي جذع النخلة. اذكر لاعبين حققوا الحذاء الذهبي. حذاء ذهبي. خلص الوقت. علي ضياء. سواريز. محمد. فيليبس. عدتك سواريز. هنري. حلو. انت الخسران يا طيب. اذكر نادي من الدوري البلجيكي. بلجيكي. بلجيكي. خلص الوقت. مهيمن. شنو؟ علاوي. خنك. محمد. انتورب. اندرلخت. انا كنت اصلا انتري. شيء صح. خل اطلع على خنك. اخر سؤال. إيه. اذكر نادي حقق لقب اليوروبا ليج. يوروبا ليج. يوروبا ليج. مهم راح اكتبه هذا. العب عليك. خلص الوقت. محمد. ساسكا موسكو. علاوي. سيسكا موسكو. مهيمن. نفس الترتيب. هم سنين احنا صار. روح شختار على شباب. انا ما كتبت يونايتد. شباب الفاز بهاي الفقرة فريق الكلاسيكو. ما يخالف ما يخالف. سهلة، نرجع. تصير. نرجع. ترهم. شباب هسه فقره منو اني؟ زين. نبدي اول لاعب. الله دي يستر. هاي يصير نتناقش بيناتنا؟ طبعا عندكم 30 ثانية. زين ايش كم hint عندنا؟ 6. ست هنتات. اول hint، انا لعبت في الدوري الالماني والاسباني والانجليزي. زين. الماني. زين. بس ذني لو لاعب غيرهم. سؤال واضح. يعني شنو؟ لا انتظر انتظر. إيه، بس نقترح. ايه انتظر. زين. عبرنا على ال hint الواحد. اعبر على ال hint الله. اي والله احنا ناس عجوله. ال hint الثاني، انا سجلت اكثر من 30 هدف مع منتخب بلدي. خلص الوقت. إيه. ال hint الثالث، انا حققت لقب الدوري في اسبانيا وانجلترا. زين. اسبانيا المانيا انجلترا. اسباني وانجليزي؟ اسبانيا وانجليزي. فان نيستلروي. صح؟ هو قال لي اياه. صح. وقع عندكم ثلاث هنتات اللي هي انا حققت جائزة هداف الدوري الاسباني في اول موسم لي في اسبانيا، لم احقق اي بطوله مع منتخب بلدي، انا مثلت ريال مدريد ومانشستر يونايتد. إيه، لا 1-0 للفريق الكلاسيكو. زين ابو وحيد. عشان ما حناخذ نقطة. هسه نجي على اللاعب الثاني. يلا. انا حققت كاس العالم والدوري الانجليزي مرتين. يعني انجليزي مرتين كاس العالم مرتين؟ لا، حققت كأس العالم مرة. والدوري الانجليزي مرتين. زين. شوية فكروا هيك. إيه. okay كاس العالم. شباب، خلص الوقت. ال hint الثاني، انا لعبت في الدوري اليوناني. يوناني؟ يوناني ماخذ كاس العالم، دوري الإنجليزي. انا اعيد لكم اياها، انا حققت كاس العالم والدوري الانجليزي مرتين. انا لعبت في الدوري اليوناني. خلص الوقت. ال hint الثالث، اطلق عليه لقب الجدار الصامت. جدار الصامت. خلص الوقت. زين. ال hint الرابع، اخر كاس عالم شاركت فيها كانت 2006 بالمانيا. اورتيز. اورتيز. هذا يا hint. هذا ال hint الرابع، هسه تسمعون. الخامس ما تسمعوا، ما إيه. تجاوبوا، احنا نسمع، احنا هسه عندنا وقت نفكر. ما تخصص 30 ثانية. يعني باوع، هذا فرنسي ماخذ كاس عالم 2006، زين، يعني ايطالي 2006، ايطالي 2006 ماخذ كاس عالم. خلص الوقت. زين، نسمع الخامس عندنا. ال hint الخامس. بس إنه. بس. 6 ثواني. يلا. انا ختمت مسيرتي بالدوري البرازيلي. جواب بالي، لا. لسه ممكن تعيد لنا ال hint ات؟ تمام، انا حققت كاس العالم والدوري الانجليزي مرتين. انا لعبت في الدوري اليوناني. اطلق علي لقب الجدار الصامت. اخر كاس عالم شاركت بها كانت 2006 بالمانيا. انا ختمت مسيرتي بالدوري البرازيلي. مش ما بعيد. خلص الوقت. ال hint السادس والاخير. نجاوب مو هذه؟ اللي يجاوب اول هو اللي بس ياخذ. بسرعة. تجاوب مثلا، ما يصير تعطي اسماء، لا، تجاوب. واحد. ينتظر، okay. انا كنت ركيزة اساسية في تحقيق ارسنال دوري لا هزيمه. فييرا. غلط. غلط. استغله كان بس. غلط، انا غلطت هسه بالاجابه. okay، ماكو مشكله. جيلبرتو سيلفا. صح. زين حمود. حلو هاي، حلو هذا كله. انا ظليت يعني حاصل فرنسا اكثر خياراتي. احنا نمشي على فرنسا. لا، ايطاليا. ايطاليا طلعتهم. الانجليزي الواحد. طلعت ايطاليا من خياراتي، ظليت حاصل فرنسا بخياراتي. احنا كلنا على شباب، فرنسا. هسه بالاخير الكلاسيكو. طلعنا فريق فرنسا. الكلاسيكو. okay. اذا هسه جاوبوا تنتهي هاي الفقره، انتم لازم عندكم فرصة هسه تعادلون النتيجه. يلا. بعد عندنا لاعبين اثنين. يلا، ركز ما شوي. تعادلتوا نلعب لاعب خامس. اللاعب الثالث، انا لعبت في الدوري الفرنسي والانجليزي والاسباني. فرنسي، انجليزي، اسباني. okay. اسباني واضح. نزلني لو غيرنا، لو واضح السؤال. واضح السؤال. خلاص. لا، واضح واضح. فرنسي، انجليزي، اسباني، زين. اعطيكم ال hint الثاني. ايه. إيه، أربعة. والله هذا شوي. ال hint الثاني، انا حققت دوري الابطال ثلاث مرات. ثلاث مرات. فرنسي، انجليزي، اسباني. حقق دوري الابطال ثلاث مرات. اسينسيو. غلط. طيب، ال hint الثالث، انا عندي واحد شبكت لي شبكي. لا. بس اوقف لي. تمت اعارتي الى نادي في الدوري الفرنسي وكنت هداف الفريق في دوري الابطال. راح اجيب أكيد. دوري الابطال؟ هداف الفريق بدوري الابطال. راح أجيب لكم. أعيد لكم ال hint، تمت إعارتي إلى نادي في الدوري الفرنسي وكنت هداف الفريق. اوريانتس. صح. قلت من ال hint الثاني. قال لي قلت انتظر، خلينا نسمع. باقي ال hint ات، لدي اكثر من 143 هدف خلال مسيرتي مع الانديه، ساهمت باقصاء فريقي السابق من الدوري ربع النهائي في دوري ابطال. 2004. مثلت نادي ريال مدريد وموناكو. ايه، 2004 هاي. هسه 2-1. احنا بدنا نحكي بالاعاره، لا قلنا ليفربول، لو دا يقول لي موناكو ليفربول دا ايه. نحكي بالإعارة. لا، اقول لك قلت له ليفربول موناكو. وين؟ انا يعني هم كنت حاير وشاك بهذا. يلا. هذا السؤال المفروض يجاوبوه محمد وعلي. المفروض. المفروض. لك شنو؟ يعني هسه بس- لا، هو المفروض انت محمد وعلي. تعال جعفر. معقول هسه ما لا، لا، شوي عميق. احنا لك تعال رب. والله. هسه عم يوصل للعمق الرجال. 2-1، هسه لازم يعني لازم تتعادلون لو هم. يلا. جبنا على اكبر نسبه، ايش تريد؟ اللاعب الرابع. إي. انا لعبت في الدوري الانجليزي والفرنسي والتركي والالماني. دوري انجليزي، فرنسي، تركي، الماني. زين. لعب بانجلترا. راح اعيد اثنين، انت الاول. لعبت بالدوري الانجليزي والفرنسي والتركي والالماني. زين. اعبط. انتقلت الى الدوري السعودي سنة 2023. انتقلت للدوري السعودي سنة 2023. من يا دوري زين؟ طيب، شنو انا سنة؟ بس عيد. لعبت بالدوري الانجليزي والفرنسي والتركي والالماني. زين. انتقلت للدوري السعودي سنة 2023. تاليسكا. شمرت حتى لا حيظل ببالي واظل خل اشوف راح أصير. للاسف. تاليسكا، اي صح. خلص الوقت. هذا اسئلتكم؟ انا لاعب حالي بالدوري المكسيكي. واضح. تشيتشاريتو. بس قول الدوريات شنو؟ الدوريات إيه. الانجليزي والفرنسي والتركي والالماني. السعودي. انتقلت الى الدوري السعودي سنة 2023. انا لاعب حالي في الدوري المكسيكي. خلص الوقت. ال hint الرابع، اثنيناتكم تقدرون تجاوبون. اشتهرت بمراوغاتي وسرعتي كجناح ايسر. اوكامبوس. غلط. كجناح ايسر، كي بس هو مو جناح. هو جناح هو ايسر. جناح ايسر. انا شو خلص الوقت. المكسيك مخربطتني. اي، انا هسه دارس مركز ليش على السؤال. ال hint الخامس. زين. هذا احنا نجاوب مو؟ لا. ابرز فتراتي كانت في الدوري الانجليزي. هذا ال hint الثاني المفروض. ال hint الخامس. فتراتي كانت في الدوري الانجليزي. عرفت انت. خلص الوقت. هسه نقدر نجاوب. إيه. احكي عادي لا بس. خلاص الوقت. لا. اقول اسم. لا تحكي، لا لا. خلاص الوقت ما عندك يصير. hint، عندك خلاص hint. الوقت، خلاص الوقت ما لا نلعب يصير. بالسعودي. لا عادي، عندنا جواب. لا، والله لا، ما عليك. احنا بدنا جواب. ال hint الاخير. انا فرنسي الجنسية. ديابي. غلط. ديابي بعده بالاتحاد. غلط، مو ديابي. فرنسي الجنسيه. هسه عندنا الجواب، عيد ال hint ات بسرعه. لعب في الدوري الانجليزي والفرنسي والتركي والالماني. انتقلت للدوري السعودي سنة 2003. مارسيال، مارسيال. غلط. انا نفس لاعب الجواب، حالي في نفس. الدوري المكسيكي. عندنا الجواب، عندنا الجواب. ابرز فتراتي كانت في الدوري الانجليزي، اشتهرت بمراوغاتي وسرعتي كجناح ايسر، انا فرنسي الجنسية. منو هذا اللي نسيته؟ واسمر البشرة. هو لا لا. يعني كومان دا يلعب هسه بالدوري السعودي بس مو 23 يجي. راح اعطيكم hint سابق. يلا. بس هم يجاوبون، انت جاوب. اي okay. هاي يصير، هاي هو ال hint الاخير هذا. يعني انا هسه حتقول اللاعب حطيك ايش وقت انولد، بس المشكلة راح من بالي لحظه. زين. هو بس الدوريات ذكرني بيهن. انجليزي، فرنسي، تركي، الماني. التركي. وجا للسعودي. يجي للسعودية ب 2023. اعطيني اسم على وراها نفس الموضوع. اجى للسعودي. ال hint السابع. إيه. يا جاوب الاسم على. يلا. ابرز فترتي كانت مع نادي نيوكاسل. الان سان ماكسيمان. صح؟ صار ماكسيما. اقول لك بس راح الاسم، راح. علاوي، زين علاوي. راح الاسم. لا يعني دا احاول اتذكر الفرنسيين اللي الدوري السعودي، ما اتذكره. لاعب صحيح. سانتي ماكسيمان صح، من الاهلي السعودي. هسه تعادل، اللاعب الخامس هو اللي راح يحسب النتيجة الله وراح يفقع. يا الله. انا لعبت في الدوري الارجنتيني والاسباني والايطالي. ارجنتيني، اسباني، ايطالي. جاوب. جاجو. مستحيل. الله اكبر. زين ليش يعني انا؟ منين جبت؟ انا بعدني على كامرانيزي. انا اريد اقول sorry. انت من قلت ارجنتيني واسباني اجى ببالي بس كنت تلعب بالايطالي. من صح؟ هو راح الروما. من صح احد قبل قلت له قبل. انا دا اروح على كامرانيزي. انا سورين. والله بطل ابو جاسم. انا سورين انت تقول لان همين اسباني، ايطالي، ارجنتيني. شباب، هسه فقره توريطه. زين. يلا انت وياي. يلا. حلو، هو لازم يطلع على شكرا. وين هذا كل هناك؟ وعلاوي. شباب، اول لاعب جيراردينو. ميلان. بيرلو. يوفنتوس. يوفنتوس، ساندرو. بورتو. كاسياس. ريال. ريال، سولاري. اتلتيكو مدريد. اتلتيكو مدريد، انطيك ريس. ريس، فالنسيا. قانونيا من الكيس بابوتشي. والله انا شاكي يا فالنسيا. يلا يلا، شو اقول لك؟ صعب، ملاعب بس. ملاعب. لا، مش ملاعب؟ لا، مش فيه. مش فيه. لاعب ثاني وثلاث، علي جعفر. يلا، ريال مدريد. جاجو. توتي. روما. روما، كوني. من وين؟ كوني. كوني. إيه. فيورنتينا. إيه. هذا الوسط الحالي مالتنا، بس انت بديت لي خوش بدايه، جيت بملعب انت ما دام جيت بكوني هاي العب. هاي. 1-0. كوني مو. ما جاب ملعب. يلا. لاعب ثالث جو علي. جيرو، ليون. ليون، ليون، اندريك. ريال مدريد. ريال مدريد. اعطي واحد من القبر. راول برافو. راول برافو، اتلتيكو بالباو. راول برافو، ذاك غارسيا فار. شيء راول برافو. راول برافو. لعب. لا لا لا. جيرو، جيرو ملاعب اليوم. جيرو ملاعب اليوم. لا، ملعب. ولا لا. منو منو؟ من وين؟ راول برافو. ما لعب، ما لعب. بياكوس لاعب. ما هو اولمبياكوس، ليدز. هذا اصلا اللاعب معه. خليني اسهلها، لا صعب. لاعب الرابع ميمن. إيه. دوتي. هو روما، هسه شنو تسمع روما؟ جاجي. انا جوجو. ريال مدريد. ريال مدريد، مارسيلو. مارسيلو، اولمبياكوس. راول برافو. راول برافو. تاع ريال. ليدز. ليدز يونايتد. كالفرت لوين. ايفرتون. وياه مو أنا. جاكيلجا. جاكيلكا، شيفيلد يونايتد. شيفيلد يونايتد. اي والله. اكو واحد نجيبه بال fantasy. سنة 4. لعبوه نص من الدفاع. ايه. باون. من وين؟ باون. فار، باون ما لعب شيفيلد، قلب ويست هام. بوين برينفورد. برينفورد مو لاعب شيفيلد؟ لا، بوين. انا خفت من باون. تاكد، ليش تاكد؟ تاكد تاكد تاكد. يا أبو. تاكد افضل. باون ابو ويست هام. بوين ابو ويست هام. إيه، ما لعب شيفيلد. تاكد، بس انا ابي برينفورد. انا شايفه بمخطط بس وين ما ايه، برينفورد. لاعب الخامس جنابري. محمد. بايرن. بايرن. يلا، هاي مني لك، ليفاندوفسكي. برشلونه. برشلونه، بينتو جوتشي. سيلتا فيجو. سلتا فيجو، اسباس. اسباس، اسباس. الجوي. فريق احمر بانجلترا. يونايتد. لا، روما. هذول ليفربول. إيه، هذا ليفربول. ليفربول ما حلو. تعالوا. جواب اللاعب السادس اردا جولر. من يمي مو تبدي؟ علي جعفر. اردا جولر، يلا ريال مدريد، لا ادللك والله. زين، مبابي. امبابي، موناكو. جلك. جلي. الاسماء مالكم. هو جليك. جليك، تورينو. تورينو الايطالي مو؟ الفريق. نيستا. نيستا لعب، هذا فريق تورينو، نيستا لعب بتورينو، اي صح. نيستا، ميلان. لا، بقي ثاني. وما لا، مالديني. ما لعب مو. رونالدينيو. مالديني. مالديني. إيه. ميلان. مالديني، ميلان رجعت. اي والله ميلان. ابراهيموفيتش. ابراهيموفيتش، اياكس. شوي نروح ميدو. ميدو، حلوة ميدو. بقي شوي صعب. زين، بقيت سهلة. يلا، مارسيليا. مارسيليا، اوباميانج. اوباميانج، قادسية سعودي. ناتشو. ريال مدريد. ريال، توني كروس. بايرن. نوير. شالكي. شالكه، راؤول. راؤول، سد. يونس محمود. اسمه محمود. إيه، طيب جواد واحد. الوكره. الوكره. باقي والله باقي يعني. علي رحيمه. علي رحيمه، علي رحيمه، خوجوي. جاسم غلام. هاي هنا بعد هاي. هاي ما كمل. إيه، يعني هو الوحدات الاردني. الوحدات الاردني، عدنان درجال. كمل. يعطيه حسين، يعطيه. الله. 5-1 الفريق. اللاعب السابع فيران توريس. برشلونه. برشلونه، ماركيز، مدافع. موناكو. موناكو، حلو موناكو، مارسيال. مارسيال، يونايتد. يونايتد، هاي الاندي سكولز. يونايتد. انت جالس فوق الصغار يعني يمكن لاعب غير نادي. يلا يونايتد، انا انطيك هاري جريفز. هاري جريفز. فريق. ليش بدنا توصل؟ صح. والله كل شوي سالنا هواي. بايرن. بايرن. اي. بايرن، اي عادي، okay، انا ما ادري بس حمشي لك اياها. بايرن عيني، بايرن، كومان. يوفي. طلع واحد من جو. يوفي، زين، يلا خل ادللك مدام يوفي. إيه. ديل بيرو. ديل بيرو. يلا. حلو ديل بيرو. ساعدك؟ لا لا لا، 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 ما ابي مساعده، يلا. نيو okay. دلهي. فريق هندي، شو يقول؟ نيو دلهي، قل لي. مدينه بالهند. صدق شامل خان. اكو مساعده ثانيه بس ما نقدر نقول. اي والله، ننطي نادي ايطالي شلون مثلا. لا، ما بي. ما بيه. ما بي. نيو دلهي، شو اسوي لك لعد؟ ماكو، ما بيه. بايرن، اقول لك هو لاعب سيدني. سيدني. بس يمكن لاعب نيو دلهي نادي اسمه. لا، مو نيو دلهي، ما اقدر اسمه نيو دلهي. والله شوف لنا اسم النادي الهندي اللي عند البيرو. ماكو نادي اسمه نيو دلهي. ليش؟ يعني ترى الانديه صارت مال شركات فيها فلوس اصلا. لا بس طلع، شو اسوي بيكم؟ يجوز اسمه دلهي مو نيو دلهي، يعني ممكن. دلهي ما تنحسب. تنحسب حبيبي، ملعب اصلا هندي هسه يطلع صدق؟ مو نيو دلهي، هو دلهي. حكم يمك الموضوع. انا بالنسبه لي احسبها. احسبها. 5-2. اي احسب. 5-2، إيه. هسه اللاعب الخامس. ايه. ويبل. نعم. لامبارد. لامبارد. سيتي. اجويرو. اجويرو، برشلونه. برشلونه. الكانتارا. الكنتارا، ليفربول. تشابي الونسو. شابي الونسو، ريال مدريد، يلا. ريال مدريد. دللتك. كارفاخال. كارفاخال، من جاهم جواد كارفاخال؟ مو يقول الفار، ما يحتاج قول. لا. الفار. لا، اوقف، كارفاخال. ساعدك. سوسيداد. فار. واو، لا. فار. نادي دربه الونسو، نادي دربه الونسو. حلو، يلا. جواب، النتيجة صارت 5-3. الله. لاعب التاسع، حمد. يلا. كافو. كافو، ساراكوستا. قصة. يمه، بس روما. لا لا، سهل لك والله، لا والله سهل، راح اعطيك كاكاوا. صدق؟ والله. حلو، كاكاوا. والله سهل. انا بعد قلت لك دلهي جبتها علي، أنا بعد احكي. تعال من هنا، الله عليك، وفكر. طريقه طريقه. لا لا لا، مو هيك. يونايتد. يلا. لا، مش دورتموند زين. ما اتذكر. وين؟ أي والله. كاكاوا، يونايتد. شو ما كنت على عيني. المانيا. كارك. توتنهام. زين، توتنهام، تريد حلوة يعني توتنهام؟ لو تريد هيتي. سهلة سهله. هذا الجوتشي غلط بثلاث اجواله. بكايا. كيمينسكي اسمه. كيمينسكي. جايبين من شو اسمه، من الميناء صعد. يلا فكر. شنو جنسيته بلا زعل؟ قلنا توتنهام. زين، ميسر، مو انت منطقة. لا، جايب. لا، لا. مالمو. مالمو، واو. من اجيب لك؟ انا مرة وياك مرة عليك. جواب، انتهت هاي الفقرة بفوز فريق البريمر. بريمر ليج. عيني، قد الفقرات. من وين؟ الفقرات 2-1. شباب، الفقرة الاخيرة بدون تفكير، يا حلو. اما تعادل تخلص، يا اما يفوز فريق الكلاسيكو. يا الله. يلا. حيوصل حيوصل حيوصل. يجلدون هم يبدون. انت اختار. هلو ما لو سالني انا كان اخليه. كاتب. شوي. وهي ما عليها ولا. حياة بديت انا. كيفك، ابدي انت، ابدي. انا عين انا. مهيمن. ما تبدي؟ جاهز؟ جاهز. من هو اللاعب الوحيد الذي سجل في نهائي كأس العالم في ثلاث نسخ مختلفة؟ كلوزي. غلط. علاوي، من هو أول حارس مرمى فاز بالكرة الذهبية؟ ياشين. صح. من هو اللاعب الذي سجل أسرع هدف في تاريخ دوري الأبطال؟ اسرع هدف بالابطال؟ أي. بنزيما. غلط. علاوي، كم مرة خسر اي سي ميلان في دوري الأبطال؟ نهائي دوري الأبطال. نهائي دوري ابطال كم مرة خسر ميلان؟ اربعه. صح. زلاتان ابراهيموفيتش لعب في خمس دوريات أوروبية مختلفة، صح أم خطأ؟ خمس دوريات أوروبية مختلفة، صح اوروبية أم خطأ؟ مختلفه، صح. صح. كم عدد بطولات مانشستر يونايتد في الدوري الإنجليزي؟ الدوري الانجليزي مانشستر يونايتد 20. صح. من هو أول نادي فاز بدوري الأبطال بنظامه الجديد؟ 1992. اول نادي من اخذه؟ اي. ريال مدريد. غلط. برشلونه. من هو الهداف مارسيليا يلعب. التاريخي للدوري الألماني؟ جارد مولر. صح. من هو أكثر منتخب خسر نهائي كأس العالم؟ اكثر منتخب خسر نهائي كأس العالم. فرنسا. غلط. من هو اللاعب الذي سجل هدف الفوز في نهائي يورو 2004؟ كاريستياس. صح. ويلي الله. من هو المدرب الوحيد الذي فاز بدوري الأبطال ثلاث مرات متتالية مع نفس النادي؟ ديبوسكي، لا. غلط. نسيت المختلفه. من هو اللاعب الذي سجل في كل ادوار دوري ابطال اوروبا في نسخه واحدة؟ كل ادوار دوري ابطال اوروبا في نسخه واحدة، كريستيانو. صح. ما في غيره. 2014. ما في غيره، ما عندي خيار، ايه، بس هو يعني بس هو. شلون غلطت؟ ما زيدان. غلطت زيدان. مال اسرع جول ما ادري منو. روي مكاي يصنع جول. مو بس وزاغي، هاي تدري شنو؟ منقحه. لا، روي مكاي عمالي تعرفه معلومه. منقحه. محمد وعلي. كيف قلت اختار؟ يلا انا. علاوي، من هو اكثر لاعب طرد في تاريخ كاس العالم؟ كاس العالم، راموس. ميسي هو اكثر لاعب صنع اهداف في تاريخ الدوري الاسباني، صح ام خطا؟ صح. صح. كم عدد اهداف كلوزا في كاس العالم؟ 32. غلط. 15. من هو 16. من هو 16. اكثر مدرب خسر نهائي دوري ابطال اوروبا؟ كلوب و تراباتوني. كم عدد الاندية التي لعب لها ديفيد بيكهام؟ منو؟ بيكهام. بيكهام. ايش كم عدد؟ عدد الاندية اللي لعب لها ديفيد بيكهام؟ عدد الاندية؟ ايه. اربعه. غلط، سبعه. من هو اول منتخب افريقي يصل الى ربع نهائي كاس العالم؟ سنغال. غلط، الكاميرون. من هو اكثر لاعب صناعة الاهداف بالدوري الانجليزي؟ صناعة الاهداف دوري انجليزي، صلاح؟ غلط، راين جيجز. من هو اصغر قائد منتخب فاز بكاس العالم؟ اصغر قائد. من الفيفا. باص. الصورة الواحد، مارادونا. من هو النادي الاكثر فوزا بكاس الاتحاد الانجليزي؟ كاس الاتحاد الانجليزي، ارسنال. صح. من هو اكثر لاعب سجل في موسم واحد بالبريمير ليج؟ هالاند. صح. اي سي ميلان لم يهبط ابدا للدرجة الثانيه، صح ام خطا؟ غلط. صح. من سجل هدف تتويج العراق بخليج 25؟ مناف يونس. علي جعفر، من هو اللاعب الذي سجل super hat-trick في نهائي السوبر الاوروبي؟ ميسي. غلط، فالكاو. كم عدد اهداف الان شيرر في الدوري الانجليزي؟ 60. 260. لو كم عدد الاندية الاوروبية التي لعب لها رونالدينيو؟ لا. صح. اين يلعب اللاعب فاسكيز حاليا؟ ليفركوزن. صح. من هو اللاعب الذي سجل هدف الفوز في نهائي دوري الابطال سنة 1999؟ 99 هدف الفوز، شيرينغهام. سوشاير. شيرينغهام الاول. من هو اكثر منتخب سجل اهداف في تاريخ كاس العالم؟ اكثر منتخب؟ سجل اهداف في تاريخ كاس العالم. برازيل. صح. واين روني هو الهداف التاريخي لمانشستر يونايتد، صح ام خطا؟ هداف تاريخي مانشستر يونايتد في الدوري. لو ككل. صح. من هو اكثر لاعب لعب نهائيات دوري ابطال اوروبا؟ اكثر لاعب لعب نهائيات دوري ابطال اوروبا، كريستيانو. غلط. كم عدد بطولات انتر ميلان في الدوري الايطالي؟ 21. 20. من هو اكثر مدرب حقق الدوري الانجليزي؟ اكثر، سير. صح. من هو هداف ليفربول التاريخي؟ ايان راش. صح. كم مرة حقق ريال مدريد الدوري الاسباني؟ دوري اسباني، ريال مدريد، 26. 36 36. هاي الاسئلة اسهل، اسهل بهواي. برشلونة 28. انا مال انتر 20 21. لا، عندك انا ها بعد جبتني عليه مال شو اسمه؟ اقول لك برشلونة ايش قد كان مال دوري؟ انتر. 28. مال ايه، مش لاعب برشلونة. ما سولشاير. ما سولشاير. اي، انا هو شيرينغهام سولشاير قالوا. مو هدف الفوز. إيه. محمد، في اي دقيقة أنا ما- سجل ايمن شرارة حسين أعرفه. هدف تاهل العراق الى كاس العالم؟ 53. صح. يا بيه. كم انتهت نتيجة اخر كلاسيكو بين ريال مدريد وبرشلونة؟ 3-1. 3-2، غلط. من هو اول مدرب اجنبي فاز بالدوري الانجليزي؟ الدوري الانجليزي بشكل عام لو؟ ايه، اول مدرب اجنبي. سير. ارسن فينجر. فينجر. اجنبي، مو بريطاني. مو بريطاني. انا حسبت مشيت انجليزي. غلط. لا، اجنبي. كم مرة حققت ايطاليا لقب اليورو؟ اليورو، 4. كاس العالم بعد. غلط. 0. 2. برشلونة حققت ثلاثية مرتين، صح ولا خطا؟ صح. صح. من هو اخر نادي حقق دوري ابطال اوروبا من دون اي خسارة؟ من دون اي خسارة. يتقلبوا. مارسيليا. يقول ريال مدريد. ريال مدريد. من هو اكثر لاعب حصل على بطاقات حمراء في تاريخ دوري ابطال اوروبا؟ فيليبي ميلو. راموس، دوري ابطال. كم عدد القاب اتلتيكو مدريد في الدوري الاسباني؟ 9. 11. بعد لك اثنين. ما هو كم مليون؟ المنتخب الذي خسر نهائي كأس العالم على أرضه مرتين؟ برازيل. صح. من هو النادي الذي لعب له هوار ولا محمد في دوري الأبطال؟ اللهم محمد. وقت. pass. من هو أول لاعب في التاريخ يصل إلى 50 هدف في دوري الأبطال؟ راؤول. صح. أين يلعب اللاعب كريم بنزيما؟ الهلال. صح. ابا تقول الاتحاد. هو ابويل. ابويل. إيه، ما القبرصي. ابويل القبرصي. إيه. مو أبويل. ابولو. ابولو. ابولون. واحنا كنا من على النهرين نباع. صدق لاعب انا ضد انتر. انتر فوردر بريمن. قبل هيك. وبعد كان قبل. انتر فوردر بريمن، وبعد من الثالث؟ وبعد جول بالابطال. عنده ايه. هذا من بعيد. لا، هذا على لا، هذا شد. هذا بيلعب على الشارقه. okay. على الشارقة لا، على الجزيره، على الشارقة. الجزيره. هو بيلعب على الجزيرة. اي، على الجزيرة يمكن. بس يمكن على الشارقة كانت لعبه كاس. لا اتذكر، بس هو ممكن قبل كله يمكن. كله قوي. بس لا اتذكر. كله بلعبه بملعبهم، يمكن على فوردر بريمن. هو فوردر بريمن وانتر، انا منتهي منه، بس الثالث ما اتذكر. شباب، الحلو بيكم انتم ما تعرفون النتيجة، اخر شيء راح يعني صاجد. إيه. شلون تنسى الشرار 260. 60 قلت له. 260. طيارة 200. لو انا بادي ورا. هسه مهيمن. يا الله. من هو اللاعب الذي سجل هدف الفوز في نهائي كأس العالم 2014؟ جودز. صح. ما هو اسم ملعب نادي باريس سان جيرمان؟ بارك دو برانس. صح. من هو اول نادي في التاريخ حقق الثلاثية دوري وكأس ودوري الابطال؟ برشلونه. غلط، زين. من هو الهداف التاريخي لنادي تشيلسي؟ هداف التاريخ لامبرد. صح. من هو اكبر لاعب سنا سجل هدفا في تاريخ كأس العالم؟ اكبر لاعب سنا. عمره، إيه. شارك هذا سن دوزي. غلط. من وين؟ ميلا. روجر ميلا. من ما هي اكبر نتيجة خسارة في نهائي دوري ابطال اوروبا؟ اكبر نتيجة خسارة اللي هي باريس على الانتر. صح. 5. من هو صاحب اسرع هدف في تاريخ الدوري الانجليزي الممتاز؟ ماني. صح. شاين لونج. ماني مو قبل. هاتريك، اسرع هاتريك. من هو اكثر لاعب خاض مباريات في تاريخ الدوري الاسباني؟ اكثر لاعب خسارة كاسياس. غلط. غلط، إيه. ام جولتشي زوبزاريتا. زباداريتا. من هو اول منتخب اوروبي فاز بكاس العالم خارج قارة اوروبا؟ كل السهل. شنو؟ من هو اول منتخب اوروبي فاز بكاس العالم خارج قارة اوروبا؟ فاز بكاس العالم. خارج قارة اوروبا. من هم هذول؟ الهنغاريا؟ من هم؟ اسبانيا. 2010. Okay، البطولة وين صايرة؟ اي، خارج كاس العالم ده يقول لك. شو اسمه؟ نيمار لعب في الدوري الايطالي، صح او خطا؟ خطا. صح. من هو النادي الاكثر خسارة في نهائيات دوري ابطال اوروبا؟ ليش هيك اسئلتي؟ شنو؟ من هو النادي الاكثر خسارة في تاريخ نهائيات دوري ابطال اوروبا؟ اكثر نادي خسارة؟ بالنهايات. ليفربول. غلط يا ولد. يوفنتوس. يوفنتوس. في اي سنة حقق ريال مدريد اللقب ال 12 في دوري الابطال؟ اللقب ال 12 حقق. هذا اخر سؤال. 14 17. صح. المفروض يقول السنة 17. 17. 17. وشوي سويت. بس عداوة. اي والله. تشيلسي فاز بالدوري الانجليزي قبل سنة 2000، صح ام خطا؟ صح. صح. كم عدد اهداف تيري هنري مع ارسنال في الدوري الانجليزي؟ ارسنال كم راحت؟ 174. والله حرام. خطأ. 70. المفروض صح يسووها. 175. اذكر نادي مثله سكولز غير مانشستر يونايتد. سكولز. فنه. سكولز سيلتيك. غلط. من سجل الهدف الاول للعراق ضد الاردن في كاس اسيا الاخير؟ هدف التعادل. سعد ناطر. صح. ليش ما تجيني؟ من هو المنتخب الاكثر تحقيقا للتعادلات في تاريخ كاس العالم؟ تعادلات بتاع كاس العالم. ايطاليا. اذا دفاع إذا. تصفيق. ما هو اسم ملعب البطاطا؟ باص. الذئاب. مولينو. مولينوكس. كلاسيكو 2000، كلاسيكو 6-2، منو سجل اهداف ريال مدريد؟ 6-2. اسمه زيتك هاي، اسمه زيتك. 6-2. إيه. اي والله. اي والله. اذا تعطيني واحد من عندهم احسب بس. هي بيا سنة بدك كمان؟ 2009. 2009. سعد. عمرو برازيلي جilberto. جilberto. صدق. ما شو يقول. من اي نادي انتقل سانشيز الى برشلونه؟ اندونيسي. صح. ما هي اكبر نتيجة في تاريخ مباريات كاس العالم؟ اكبر نتيجة مال البرازيل 7 والمانيا. المجر على السكوادر 10-1. ويلي. ما يحب. من هو وصيف يورو 2012؟ اسبانيا على ايطاليا. صح. كم هو عدد القاب بروسيا دورتموند في الدوري الالماني؟ انجليزي، قول لي انجليزي، ما في شيء. ايه نعطيك رقم 7. 8. 8. صار سؤالين. من هو الهداف التاريخي؟ هذا اخر سؤال. من هو الهداف التاريخي لمانشستر سيتي؟ اجويرو. صح. الكون. شباب، النتيجة النهائية فريق الكلاسيكو 34 نقطة. زين. 31. البريمير ليج 38 نقطة. مونتادا يا عمي. يعني هاي الحلقة خلصت تعادل. يابا. زين. بس احنا شنو؟ احنا ننتظركم بحلقة، بس بعد تمشي حلقات وترجعون. نرجع لكم. نرجع لكم. ترجعون عليا. اثنينكم واحنا ضدكم حتى شوي. ان شاء الله. يا شبابنا الطيبه، جمهورنا العزيز، لهنا وتنتهي حلقة الطايح رايح ملاعيب. لا تنسون اشتراك وتعليق حلو و like حلو مثلكم. مع السلامة ونورتونا. حبيبي. شرفتونا. والله. وبالتوفيق ان شاء الله تحدي 30. ان شاء الله. وتابعوهم، تابعوهم، ذولا عمالقة العراق بالمعلومات. صح. شكرا جزيلا. حبيبي. يلا.